إنه الهدف رقم 100 لمنتخب البرازيل في تاريخ مشاركاته في بطولات كأس العالم، والذي سجله الأسطورة بيليه ليتربع بعدها على عرش كرة القدم في العالم ويتوج اسمه ملكا لهذه اللعبة. فبعد إحراز بيليه مع منتخب البرازيل لقبي كأس العالم أعوام 58 و62 على التوالي، وبعد أن ودعت البرازيل مونديال إنجلترا في عام 1966 بخروجها من الدور الأول بعد خسارتها، أعلن بيليه بعدها بعدم نيته للعب مع منتخب البرازيل في نهائيات كأس العالم بسبب الخشونة التي تعرض لها في مباريات الدور الأول. في عام 1969 كان المنتخب البرازيلي يستعد لخوض التصفيات المؤهلة لكأس العالم، والتي ستقام في المكسيك في عام 1970 في نسختها التاسعة. وكان مدرب المنتخب في هذه الفترة هو البرازيلي جواو سالدانيا، الذي استبعد بيليه من التشكيلة، الأمر الذي أسفر عن غضب شعبي كبير بين البرازيليين. فقام الاتحاد البرازيلي لكرة القدم برئاسة جواو هافيلانش، الذي كان يشغل هذا المنصب في هذه الفترة قبل توليه رئاسة الفيفا، بإقالة المدرب سالدانيا وتعيين بدلا عنه ماريو زاغالو مدربا للمنتخب البرازيلي. وطلب منه استدعاء زميله السابق بيليه والمتوج معه باللقبين السابقين. كان مونديال المكسيك أول بطولة تقام في أمريكا الشمالية، وكذلك أول بطولة خارج قارتي أوروبا وأمريكا الجنوبية. وقد شارك في هذا المونديال 16 منتخبا، من ضمنها منتخب إنجلترا حامل اللقب في النسخة السابقة، ومنتخب المكسيك بصفته الدولة المستضيفة. وشهدت هذه النسخة المشاركة الأولى لمنتخب المغرب من قارة أفريقيا، ويعتبر ثاني المنتخبات العربية التي تشارك بعد المنتخب المصري الذي شارك في مونديال 34 بإيطاليا. شهدت هذه النسخة الكثير من الحقائق والأحداث التاريخية، ومن أهمها أنه لأول مرة بتاريخ كأس العالم يتم نقل المباريات على الهواء مباشرة عبر شاشات التلفاز بالألوان، ولأول مرة يتم العمل بنظام البطاقات الصفراء والحمراء لاستعمالها في إنذار اللاعب أو طرده، وكذلك العمل بنظام التبديل الفني للاعبين الذي سمح لكل فريق باستبدال لاعبين 2 فقط من كل فريق، حيث كان نظام التبديل سابقا يقتصر على استبدال اللاعبين المصابين فقط. عرف عن منتخب برازيل 1970 بأنه أفضل جيل ومنتخب أنجبته البرازيل على مر التاريخ، وقد صنفه الكثير بأنه أفضل جيل في العالم. وقد غاب عنه الأسماء البارزة كغارينشا وديدي وفافا المتوجين بكأس العالم مرتين سابقا لتقدمهم في العمر، وضم أسماء جديدة أمثال جيرزينهو وريفيرينيو وتوستاو، كارلوس ألبرتو، جيرسون، والأسطورة بيليه الذي كان في عمر 30 في حينها. وتميز هذا المنتخب باللعب الجماعي الممتع والهجومي وتسجيل أكبر قدر من الأهداف، فاستهل مشواره في دور المجموعات بفوز صريح على منتخب تشيكوسلوفاكيا ب4 أهداف مقابل هدف واحد. سجل أهداف البرازيل ريفيلينيو، وسجل بيليه الهدف الثاني، وسجل جيرزينهو الهدف الثالث والرابع. وفي المباراة الثانية في نفس المجموعة أمام المنتخب الإنجليزي بطل النسخة السابقة، وفي مباراة قوية فازت البرازيل بهدف نظيف سجله جيرزينهو. وكما شهدت هذه المباراة أفضل تصدي بتاريخ كأس العالم من قبل الحارس الإنجليزي غوردن بانكس، والذي أخرج الكرة بشكل رائع على خط المرمى من رأسية بيليه. وقد لقب الحارس الإنجليزي بانكس بصاحب أفضل تصدي في القرن العشرين. وفي المباراة الثالثة من المجموعة تغلب على منتخب رومانيا ب3 أهداف مقابل هدفين. سجل أهداف البرازيل بيليه هدفين، وسجل جيرزينهو هدف واحد، وتأهلت البرازيل لدور ربع النهائي لملاقاة منتخب البيرو. وفي هذا الدور فازت البرازيل على منتخب بيرو ب4 أهداف مقابل هدفين. سجل أهداف البرازيل ريفيرينيو، وسجل توستاو هدفين، وجيرزينهو هدف واحد، وتأهلت البرازيل لنصف النهائي. كما شهدت مباريات دور ربع النهائي الأخرى ثأر منتخب ألمانيا الغربية من منتخب إنجلترا في نهائي ويمبلي من النسخة السابقة، وفازت عليها ب3 أهداف مقابل هدفين بعد أن كانت ألمانيا متأخرة بهدفين. وكذلك فوز منتخب إيطاليا على أصحاب الأرض المنتخب المكسيكي ب4 أهداف مقابل هدف واحد، وفوز منتخب الأوروغواي على منتخب الاتحاد السوفيتي بهدف نظيف، وتأهلوا لدور نصف النهائي.
ولأول مرة يتأهل 4 فرق إلى الدور النصف النهائي وجميعها حاز على كأس العالم، وهي البرازيل وإيطاليا وأوروغواي التي حازت على الكأس مرتين، ومنتخب ألمانيا الغربية مرة واحدة. واعتبر هذا الدور من أقوى الأدوار نظرا لأن هنالك 3 منتخبات ستحتفظ بكأس جون ريمي إلى الأبد في حال فوزها باللقب للمرة الثالثة بحسب نظام البطولة. ففي المباراة الأولى بين البرازيل وأوروغواي، وعلى ذكرى واقعة ماراكانزو السابقة قبل 20 عاما في البرازيل، تقدمت الأوروغواي في الدقيقة 18 بالهدف الأول عن طريق اللاعب لويس كوبيلا، قبل أن يقوم اللاعب كلود والدو بتسجيل هدف التعادل للبرازيل في الدقيقة الأخيرة من الشوط الأول لينتهي الشوط بالتعادل الإيجابي. وفي الشوط الثاني قدم راقصي السامبا أقوى العروض، وسجل الهدف الثاني اللاعب جيرجينهو في الدقيقة 76 قبل أن يختتم اللاعب ريفيلينيو المباراة بالهدف الثالث في الدقيقة الأخيرة من المباراة، وتتأهل البرازيل للمباراة النهائية. وقد شهدت هذه المباراة خدعة بيليه التي أذهلت الجميع، إذ موه بجسمه دون أن يلمس الكرة ليسددها خارج أخشاب المرمى، ولو سجلت هدفا لحاز بيليه على لقب صاحب أذكى هدف في التاريخ. أما المباراة الأخرى من هذا الدور بين إيطاليا وألمانيا الغربية، والتي صنفت هذه المباراة من أقوى 10 مباريات في تاريخ كأس العالم، بل أن الكثير صنفها مباراة القرن، حيث شهدت تسجيل 7 أهداف، 2 في الوقت الأصلي و5 أهداف في الوقت الإضافي. تقدمت إيطاليا أولا في الدقيقة 8 عن طريق اللاعب بونوسينيا، واستمر اللعب والحماس والنتيجة على حالها حتى الدقيقة 90 ليسجل الألماني شيرينغر هدف التعادل في الوقت القاتل لتذهب المباراة إلى لعب الأشواط الإضافية. وفي الشوط الإضافي الأول تقدمت ألمانيا بالهدف الثاني عن طريق اللاعب جيرد مولر، ليقوم اللاعب الإيطالي بورنيتش بتسجيل الهدف الثاني والتعادل، قبل أن يختتم الإيطالي جيجيريفا الشوط الإضافي الأول بتسجيل الهدف الثالث والتقدم لإيطاليا. وفي الشوط الثاني أحرز الألماني جيرد مولر الهدف الثالث لألمانيا والتعادل، ولم يستمر الوقت طويلا حتى سجل الإيطالي جاني ريفيرا الهدف الرابع وهدف الفوز، وتأهلت إيطاليا للمباراة النهائية لملاقاة المنتخب البرازيلي. وقد شهدت هذه المباراة إصابة اللاعب الألماني فرانز بيكنباور في كتفه في الدقيقة 67، ولعب حتى نهاية المباراة بكتف مخلوع ومربوط مع ذراعه، إذ رفض الخروج من الملعب بسبب استنفاذ مدربه للتبديلين المسموح بهما، وحتى لا يشكو فريقه من النقص العددي. وفي يوم المباراة النهائية وعلى ملعب أستيكا في العاصمة مكسيكو سيتي، وبحضور أكثر من 107,000 متفرج لمشاهدة اللقاء الختامي بين البرازيل وإيطاليا، ومعرفة من هو المنتخب الذي سيحتفظ بكأس جون ريمي إلى الأبد. بدأت المباراة وسط أجواء حماسية، وفي الدقيقة 19 تقدمت البرازيل برأسية رائعة من الأسطورة بيليه ليسجل الهدف الأول، واستمر اللعب، وفي الدقيقة 37 أدركت إيطاليا هدف التعادل عن طريق اللاعب بونوسينيا لينتهي الشوط الأول بالتعادل الإيجابي. في الشوط الثاني دخل المنتخب البرازيلي الشوط وقدم للعالم أقوى العروض والمهارات الفنية والجماعية ليسجل الهدف الثاني في الدقيقة 66 عن طريق اللاعب جيرسون. وفي الدقيقة 71 مرر بيليه الكرة برأسية للاعب جيرزينهو ليسجل الهدف الثالث. وقبل نهاية المباراة ب3 دقائق، وفي مجهود جماعي ومميز ومدهش من راقصي السامبا، مرر جيرزينهو الكرة إلى بيليه ليقوم بيليه بتمريرها بطريقة رائعة إلى كارلوس ألبرتو المتقدم من الخلف ليطلق رصاصة الرحمة على المنتخب الإيطالي، وتفوز البرازيل ب4 أهداف مقابل هدف واحد، وتتوج ببطولة كأس العالم للمرة الثالثة، وتؤكد البرازيل زعامتها الأزلية على كرة القدم في العالم بجدارة وأداء ممتع. ويتقدم كابتن الفريق كارلوس ألبرتو ويستلم كأس جون ريمي وسط احتفالات اللاعبين والجماهير البرازيلية والمكسيكية، وتحتفظ البرازيل بكأس جون ريمي إلى الأبد. وقد اختير بيليه كأفضل لاعب في البطولة، وتوج الألماني جيرد ميلر بهداف البطولة برصيد 10 أهداف. واعتبر البرازيلي جيرزينهو اللاعب الوحيد في تاريخ كأس العالم الذي يسجل بكافة مباريات بلاده الست، ومن ضمنها المباراة النهائية. وأصبح ماريو زاغالو أول شخص يفوز بكأس العالم لاعبا ومدربا.
أصبح بيليه ملكا لكرة القدم في العالم، فهو اللاعب الوحيد الذي توج بكأس العالم في 3 مناسبات مع جيلين مختلفين، واعتبر ثروة قومية في بلده. بيليه ذلك الفتى الذي عشق لعبة كرة القدم منذ صغره، وانضم إلى فريق سانتوس البرازيلي في عمر 15، وبدأت موهبته تظهر في هذا النادي ليلتحق بعدها بالمنتخب البرازيلي وهو في سن 16 ويحقق أعظم الإنجازات مع المنتخب. وقد حقق بيليه الكثير من الألقاب والأرقام في مسيرته الكروية، إذ يعتبر هو الهداف التاريخي لمنتخب البرازيل برصيد 77 هدفا، ويحتل المركز الخامس بين هدافي بطولات كأس العالم برصيد 12 هدفا، ويحتل المركز الثالث عالميا بين الهدافين التاريخيين في العالم لجميع الفرق والأندية التي لعب لها برصيد 757 هدفا، عدا عن تسجيله ل 1281 هدفا في مسيرته الكروية في جميع المباريات الرسمية والودية. وحقق مع نادي سانتوس البرازيلي 25 لقبا في الدوري المحلي والمنافسات القارية والدولية، وتوج كهداف في البطولات التي شارك بها مع المنتخب والنادي في 22 مناسبة. وقد اعتزل اللعب دوليا مع المنتخب البرازيلي في عام 1971، وكذلك اعتزل اللعب مع نادي سانتوس البرازيلي في عام 1974، لينتقل بعدها للعب لنادي نيويورك كوزموس الأمريكي لمدة 3 مواسم، وحقق معه لقب الدوري الأمريكي في مناسبة وحيدة. واعتزل لعب كرة القدم بشكل نهائي في عام 1977 وهو في سن 37. تم اختيار بيليه كأفضل لاعب في العالم من قبل الاتحاد الدولي لكرة القدم، وكذلك تم تسميته أفضل لاعب في القرن العشرين، وقد عين سفيرا عالميا لكرة القدم وسفيرا للنوايا الحسنة من قبل اليونسكو، وعين وزيرا للشباب والرياضة في البرازيل في عام 1995 لمدة 3 سنوات. بيليه الذي اهتمت به أندية أوروبية كبيرة للتعاقد معه مثل ريال مدريد وإنتر ميلان ومانشستر يونايتد، لكن الرئيس البرازيلي أعلن في حينها أن بيليه كنزا وطنيا يمنع انتقاله للعب خارج البلاد. وليس غريبا أن يعتبر أيقونة فريدة للزمن الجميل في الكرة البرازيلية، فهو صاحب اللمسة الساحرة والموهبة العظيمة، ولا يسعنا ذكر الكثير من إنجازاته، لكن يبقى حمله لكأس العالم في 3 مناسبات أمر لم ينافسه عليه أحد حتى وقتنا هذا، ويستحق بكل جدارة أن يلقب بملك كرة القدم.